بجواجي مو قلت لك طفى الضوء. ويلي البطانية معه. شوفوا بطانية تخلي واحد نايم. شو تحكي نامي؟ وجاي مالك جالسة؟ برد الواحد يغاد. ونايم. يلا يلا نام عليك. عايز شاقة واحد ما يشاقة وياك ايش فيك؟ بالنوم. واليوم خميس، اليوم خميس. الخميس. داخل. ويا. خربوطي ابو جواسم. ابو جواسم ابو جواسم. انت ايش بيك ماما ايش بيك؟ ما ادري هو غير عن انت تسوي جلستك. يلا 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 نام حبيبي. طب عمي شلون ضربه؟ نام ما صار فيها شيء، ما يصير بشيء. نام حبيبي نام. نام. نام قرب عمك. يلا. عمك شلون راشدي؟ يا طافي هذا الشعمس مالته. طب قلت لك قلت لي ما اسوي صامت. وفين الصرصور؟ وصل جرب بالبطانية. يا ولدي نام على رفع عم على الزلمة. اليوم بجرى الخياطة تخيط ثلاثة. الو ها حبيبتي، انت وينك؟ تعالي يم ديلا بالهواء. جبت لك هدية اللي بشدة تموت، هذا الموبايل الموروني اللي تريديه. شعشن من جبت فلوس. يلا باي، تانيني يلا. ابو جواسم، ابو جواسم، يلا وين راح؟ هذا وين رايح ابو جواسم؟ ابو جواسم 6:15 الصبح وطالع، وين رايح هذا؟ حتى اذا يروح لابو اللبلبي معزل هسه. يجيب السياسة تالي يا ربي. رقم غريب هذا. الو؟ عيوني خالة، مين يا؟ ايه انا ابو جواسم، تفضل. ابو تليفونات. قول عمي قول، خاف غلط انت غلطان. ابو جواسم ماخذ منك تليفون. شنو يابا هو صار هواي عليه. يجي ابو التليفون. لمس. الله يسترك. شو يسوي؟ بقول لك شو يسوي بيه؟ والنبي اللون ماروني. يا ستار يا رب، يا ستار يا رب، استر يا رب. حاله شافان يا حاله اقول زين هو طاق فلوس؟ ايش قد سعر هذا خاله؟ ايه 350 الف. هو هذا الف هواي عليه. الف هواي عليه، وراتب الرعاية 100,000 خاله، ما لحيتك وقايل لك العصر. بلية وقعت علينا. انا علمك ابو جواسم، انا علمك. 350 ما ادري متى. اقول لك خاله عيني تفاهم انت وياك، قلت له هاي الصخور شعلين بي، قايل لك ابيع صخرة واعطيك الفلوس. اعتبر اليوم ابو جواسم ميت. هسه خليجي انا ارجع لك التليفون، انا ارجع لك التليفون خاله. انا ارجع، اقول له انا ارجع لك التليفون، شنو السالفة؟ هذا خاله، هذا ابو جواسم ياخذ تليفون ب 350,000. وين رايح يا ابو جواسم؟ اليوم اتنف شعرتك، اليوم شكل يحيى بحرقك وبخاتمك، اليوم احدث اليوم احدد لك كمين. يا الله يا الله يا ابو جواسم، يا ابو جواسم، صاير تودي تليفونات يا ابو جواسم. اليوم الوالدة كان على ابو جواسم. صاير تحب وحدة غيري. لك أنا جاسبي كل العالم تعرفني. وين راح؟ وين راح جويسم ابني؟ أنا حلمك اليوم، موتك اليوم بس يجي. اليوم بس يجي موتك. على ام جويسم اليوم اريد ريوق مني، يعني بحث ريوقي يخبل ويا شاي وابو الهيل. اقوم اسوي ايش بيك خير؟ ابو جويسم قل لي شو مسوي؟ شو بسوي؟ راح تاكل له وجه. بدون كذب ابو جويسم اقعد عدل وقل لي شو مسوي ابو جويسم. والله كل شيء ما مسوي. ترى مرارتي طقت ووصلت حدها وياك. شاكو؟ لا متريقه مثل العالم، تريق لي ويا الصخور. تليفون مصرصر، هذا يسمونه مصرصر. عيشه ما بيها خير. بطة دشداشة مثل العالم ما عندي. ايش فيها الدشداشة؟ ما صار 3 سنين من اخذتيها. يا ابو جويسم قل لي شو مسوي ابو جويسم؟ والله كل شيء ما مسوي. ابو جويسم لا ضربي، لا ضربي. ابو جويسم قل لي شو مسوي ابو جويسم؟ والله كل شيء ما مسوي. التليفون اللي ماخذه من احمد ابو التليفونات البارحة اللي من وديته. يا تليفون تعرفين انا خطبوها للصخله، قلت لازم اجيب لها تليفون. صخلة الخطب، زين امنت بالله. هسه الصخلة قامت الخطب تدور تليفون. زين الصخلة انخطبت، رجلها يجيب لها تليفون لو انت تجيب لها تليفون؟ لا انا مني هديه يعني تبقى ذكرى. انه بس سأل 350 هو راتب الرعاية 100,000. من يقل بس تجيب ابو جويسم. انت انا قلبي دوري بعد. يا ابو جويسم يوم يدور تليفونات. عمو والله 100. ذاك اليوم راح شلحت الهاية تاخذ لها هسه تليفون تروح تودي لي. من هي؟ من هي؟ عمو والله الصخله. ابو جويسم راح اقول لك للاخير. ابو جويسم. ابو جويسم والله ما عنده غيرك. انا ابو جويسم ايدك عليه انت حرام علي. انت طالق 3 ايام. ابو جويسم اسمع اسمع اسمع، الشرط ماني شرط يقول شرعيا تبيع الصخرة على ما سنينيا الفلوس يرجع عن المصدر حماسيا. 3 شروط. اول شيء تروح ترجع التليفون وتجيب فلوسه للولد. خوش؟ عم والله بيتك بلا تليفون تليفون لك انا هذا صرصور واي علي. انت تجيب لي شو انا ايش ناقصني جمال يدور علي؟ ناقصني جمال. بعد قد حلوة. بنيه شابه بعدها 60 سنة. 60 سنة شابه؟ انت مع ابو جويسم. انت من يحبك؟ ريحة الدجاج والصخور تركض وراك، خذ فل عليه جاي يغسل لك هدوم انا بعد 20 ساعة، فانت ما يغزر بيك. انا حقول لك للاخير ابو جويسم. ترجع تليفون للولد طلاق 3 ايام. لا تلزمني ابو جويسم. ابو جويسم والله ما اقدر ابلع. عاد تشروح ابو جويسم. ستر يا ربي. ما اقدر برا. لا اطلع برا اليوم 3 ايام تنام 2 بالصخله. اطلع برا. بكتب بالسكين. لا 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 برا. اطلع برا ابو جويسم. اروح. روح اطلع برا. ابو جويسم. ابو جويسم اقول لا لا تلزمني ابو جويسم. عاد تروح اطلع برا يلا. ابو جويسم والله ما اقدر. روح ابو جويسم روح. والله روح اطلع برا روح نام المسخور. راح ابو جويسم ويا ملك انك بقى مصيبة وقعت علينا ابو جويسم طلع 43 النسوان.